شلونك؟ اشتريتي ملابس مدرسة للجهال؟ اي الحمد لله اشتريت لهم، بس شو اسولف لك، الملابس كلش غالية، الله يساعد ما عنده. البارحة شفت على الفيس هاي السنة زي موحد للطلاب. يا معودة خلي يولون، لمن اشترينا وكملنا لعد قبل يوم عن الدوام اللي يقولون يردون زي موحد، هم كتب ما عندهم للطلاب، الكتب ممزقة. ولك البس، ايش بيك مايع؟ يلا حبيبي خليت لك لفة وبطل مي بجنطتك من تجوع واكلهن، مو تنسى. شكرا ماما. سد الباب وراك. ها قاسم اجيت؟ ايه انطونا كتب ودروس. تمام هسه اكمل شغلي ونتغدى واقريك. يلا حبيبي روح غير ملابسك حتى نتغدى. قاسم اقرا، شو اسمه الدرس؟ ميزان قدوري. أردفتين وين رايح؟ طرت انت؟ لا لا ولك اقرا، لا ولك اقرا، اقرا الدرس. شو اسمه درسنا؟ خوش. وزني وزني. يلا مو قاعد اقراني، مو جاي يقول لك وزني. اي هو وزن زبيب، ايش نزلك هنا؟ هاي اي ها شو اسمي؟ نادر. هذا ابنك خبلني، دخيل الله شقد غبي، ما ادري عليه من طالع. يقولون الطفل ياخذ ذكاءه من امه. شنو قصدك انا غبية؟ مو قصدي شي. شنو شبيه قاسم؟ شقد ما اقري ما يحفظ، يقول لك براسه تنكه مو عقل، انه بساعدني قري انت مو بس قاعد على الموبايل. سهلة هاي، مرة عليك ومرة عليه. يلا حبيبي شنو انطوك دروس؟ انطونا علوم اسلامية. يلا حبيبي عندكم وظائف القلب، شنو وظائفه؟ يحن للغالين. ولك شنو هذا الحكي؟ منو علمك؟ والله هذا جيل تعبان، بعدك بطول السطر وتحكي هيك. وظيفة القلب ضخ الدم بالجسم، هسه شنو وظيفة القلب؟ ضخ المي بالجسم. ولك يا أثول شنو هو قلب لو ماطور؟ يلا بعدين نقرأ العلوم، طلع لي الإسلامية شوية سهلة. خير شبيك؟ أريد أروح للحمام. يلا روح بسرعة وتعال. 2000 years later. بابا نعسان أريد أنام. ولك ساعة نعسان، ساعة أريد أروح للحمام، أقرأ بسرعة وروح ولا عني، لا تخبلني. يلا شنو درسكم بالإسلامية؟ درسنا حسن المعاملة وقضاء حوائج الناس. خوش درس حلو وسهل، بس أريدك تنتبه وعقلك المحجر شوية فتحه. صار بابا تدلل. راح أضرب لك مثال، صديقك مو اسمه علاوي؟ إيه. إذا راد شي منك أو محتاج مساعدة شلون تعامله بطريقة حلوة وكلام حسن؟ أقول له علاوي حبيب قلبي أبو حسين أنا خادمكم الصغير.